السلام عليكم، اهلا بيكم. معكم دكتور ابراهيم صلاح، مؤسس ومحاضر في USMLE Preparation System 6 year experience in USMLE teaching. دي اول حلقاتنا في سلسله USMLE in 10 minutes. في السلسله دي هنغطي المواضيع المهمه في البيزك نوليدج بشكل عام وال USMLE سيبون بشكل خاص. المواضيع دي مهمه بالنسبه للناس اللي بتذاكر ميديسن لانها مواضيع كومن، يعني مواضيع متكرره بنشوفها في المستشفيات كتير. وبالنسبه للناس اللي بتذاكر USMLE فالمواضيع دي بتتسال في الامتحان بشكل قوي، بالاضافه لان عليها كميه اسئله كتيره في الكيو بانكس المشهوره زي مثلا USMLE وورلد كيو بانك، كابلان كيو بانك او اركس كيو بانك. كمان المواضيع ديت يعني نيد مور illustration اكتر من اللي موجود في النوت، فاحنا بقدر الامكان هنحاول نغطي المواضيع ديت ونوضحها بشكل تفصيلي في الفيديوهات بتاعتنا. اول شابتر هنتكلم فيه هو الاندوكرينولوجي، واول موضوع هنتكلم فيه في الشابتر ده هو الكوشنج سيندروم. الكوشنج سيندروم يعتبر اهم موضوع على الاطلاق في شابتر الاندوكرين. يعني ايه اصلا كوشنج سيندروم؟ كوشنج سيندروم ده الباثولوجي او السيمتوم اللي نتجت عن زياده الكورتيزول، ايا كان سبب الكورتيزول ده ايه. فاذا انا عندي السيمتوم اللي هتنتج عن الاكسس كورتيزول تعمل لي حاجه اسمها كوشنج سيندروم. خدنا وظيفه الكورتيزول في الفسيولوجي، فاذا الاكسس كورتيزول هيديني مثلا سيمتوم زي الكورتيزول بيعمل بريك داون للمصل فلاقي عندي ماسل ويكنس، الكورتيزول بيأكتيفيت الاوستيوكلاست فلاقي عندي اوستيوبروزس، الكورتيزول بيعمل ريديستريبيوشن اوف فات، بيزود الجلوكوز، بيحفز السكريشن بتاع الانسولين فلاقي البيشنت يشتكي من بافلو هامبس، ترانكل اوبيستي ومون فيس. الكورتيزول بيعمل ويكنينج بالكولاجين فلاقي عندي ويك بلاد فيسل ولاقي عندي سترايا. الكورتيزول اصلا اميون سبريسيف، بستخدمه بفارماكولوجيكال دوزز حتى كمان في الاورجان ريجكشن، فبالتالي العيان ده هيشتكي من انفكشن بشكل متكرر. فالسيمتوم الموجوده عندي دي عباره عن سيمتوم نتيجه زياده الكورتيزول. الكورتيزول برضو بيعمل اب ريجوليشن للالفا 1 ريسبتور بتاعه الكاتيكولامين، فبالتالي العيان برضو ممكن يشتكي من هايبرتنشن. دي كده السيمتوم اللي انا برضو هستخدمها في الدايجنوز بتاع الكوشنج سيندروم. باي ذا واي سؤال الدايجنوز اهم سؤال في الكوشنج يعني. طيب انا يعني عايز اخد نبذه كده عن الادرينال جلاند عشان يعني افهم الدايجنوز ماشي ازاي. الادرينال جلاند او السوبرارينال جلاند عباره عن تو زون او يعني تو بارتس، الكورتكس والمضله. والكورتكس عباره عن 3 زون، زونا جلوميرولوزا، فاسيكولاتا وريتيكولاريس. زونا فاسيكولاتا هي اللي بتطلع لي الكورتيزول اللي احنا بنتكلم عنه. الكورتكس بشكل كلي اندر كنترول اوف هرمون بيطلع من البيوتيتري اسمه الاي سي تي اتش. الاي سي تي اتش ده بيطلع من البيوتيتري ان ريسبونس تو سي ار اتش اللي طالع من الهايبوثالاموس. الاي سي تي اتش ده بيروح على هو ده الجروس هرمون بتاع الادرينال جلاند. الادرينال جلاند زيها زي اي جلاند بتعمل فيدباك، فالكورتيزول ده يطلع يعمل فيدباك فيقلل الاي سي تي اتش بشكل دايركت او اندايركت عن طريق ان هو بيعمل سبريشن للسي ار اتش. طب انا بقول النبذه دي ليه؟ عشان انا همشي في الدايجنوزس على السكيما العامه دي. فاحنا زي ما احنا شايفين في الصوره ده الاكسس بتاع السبريشن بتاع او بتاع الفيدباك بتاع الكورتيزول. جميل. فاذا انا عشان اصلا اشخص كوشنج لازم يكون عندي اكسس كورتيزول. الطبيعي اصلا ان الكورتيزول يكون زي الصبح، يعني في الناس اللي بتنام بشكل طبيعي يعني مش الكائنات الطبيه الكورتيزول بيبقى عالي الساعه 8 الصبح وبيبقى اقل كميه ليه الساعه 12 بالليل. فلو انا لقيته عالي الصبح دي مش حاجه ملفته للنظر يعني، ولكن لو انا عملت قست الكورتيزول 24 اور يورينال كورتيزول او الميد نايت ساليفري كورتيزول لقيته عالي، فبالتالي ده يمثل ابنورماليتي. مش طبيعي ان هو يكون عالي طول اليوم، هو بيتبع حاجه اسمها السيركاديان ريزم. جميل. فاذا اول خطوه بالنسبه لي ان انا اشخص او اقيس ان الكورتيزول يكون عالي طول ال 24 ساعه. تمام؟ عندي سكيما همشي عليها، بس يعني انا هتخطى السكيما كده واوضح هو الكورتيزول ده اصلا جاي منين؟ هو المصدر بتاع الكورتيزول ده جاي منين؟ الكورتيزول ده ممكن يكون جاي من بره اكزوجينوس. طيب مين اشهر حالات بتمشي على كرونيك ستيرويد ثيرابي او كرونيك كورتيزول ثيرابي؟ اشهر حالات ديت حالات الاوتو اميون ديزيز. بلاقيها فيميل ماشيه طول حياتها على الستيرويد ثيرابي. يعني من ضمن الحالات دي حالات الاس ال اي زي ما احنا شايفين، او حالات الروماتويد ارثرايتس، دول بياخدوا ستيرويد بشكل مستمر.
طيب احنا لسه قايلين من شويه ان الاسترويد بتروح تعمل فيدباك انهبيشن للاي سي تي اتش، فبالتالي حصل فعلا سبريشن للاي سي تي اتش نتيجه الاكزوجينوس ستيرويد. طيب احنا لسه قايلين برضو ان الاي سي تي اتش ده هو الجروث هرمون بتاع الادرينال جلاند، فبالتالي هلاقي التو ادرينال جلاند البوست ادرينال جلاند اتروفايد، فاذا يبقى عندي بايلاترال اتروفي. لو جيت عملت سي تي كده هلاحظ بايلاترال اتروفي في حاله الاكزوجينوس ستيرويد. يبقى تاني كده يا جماعه، اكزوجينوس ستيرويد الكورتيزول عالي، الاي سي تي اتش سبريزد، وفي نفس الوقت لو عملت سي تي للابدومين كده هلاقي بايلاترال اتروفي للادرينال جلاند. طيب ده كان اول سبب عندي. السبب الثاني ان يكون الكورتيزول اصلا بيطلع من الادرينال جلاند ذات نفسها نتيجه مثلا هايبربليزيا او ادينوما او ريرلي مثلا كارسينوما، وبرضه يعني منطقي ان هو يكون طالع من جلاند واحده، الادينوما دي بتحصل في جلاند واحده، الشخص ده مش سيء الحظ للدرجه دي. فبالتالي الكورتيزول هيبقى عالي، الاي سي تي اتش ايه رايكم؟ هيبقى برضه سبريزد، وطالما الاي سي تي اتش سبريزد فبالتالي ناخد بالنا ان الان انفولفد جلاند هي اللي تبقى اتروفايد، اما الجلاند الاخرى فهي فيها هايبربليزيا اصلا. فاذا هيبقى عندي لو عملت سي تي يونيلاترال اتروفي، يبقى انا كده قدرت افرق ما بين الاكزوجينوس والاندوجينوس ستيرويد. طيب النقطه الثانيه ان يكون اصلا الكورتيزول ده هو زايد نتيجه زائد الاي سي تي اتش، يعني سكندري مش برايمري اصلا يعني. فالاي سي تي اتش اصلا بيطلع منين؟ البرايمري سورس بتاعه هو البيتيوتري جلاند، ده المكان الطبيعي بتاعه. ممكن يطلع من اماكن اخرى لو انا عندي مثلا لانج كانسر ممكن يطلع كبارانيوبلاستيك سندروم للكانسر ده. فاذا انا محتاج افرق ما بين الاي سي تي اتش اللي طالع عندي من البيتيوتري جلاند والاي سي تي اتش اللي طالع عندي من اللانج كانسر. فبالتالي هعمل ديكساميثازون سبريشن تيست. طب انا هعمل بالدوز العاديه اللي انا بستخدمها اصلا في الاشخاص النورمال يعني؟ لا، ده ادينوما، يعني الادينوما دي محتاجه هاي دوز ديكساميثازون سبريشن تيست، تقريبا 8 مللي جرام ديكساميثازون. فلو حصل سبريشن عندي يبقى ده بيتيوتري ادينوما. ليه؟ لان اللانج كانسر اصلا مش على نفس الاكسس بتاع الفيدباك، يعني منطقي ان ما يحصلش فيها سبريشن، مش ده الاكسس بتاع الفيدباك بتاعي. فتاني بقى كده يا جماعه، دلوقتي الاي سي تي اتش لو لقيته عالي ادي هاي دوز ديكساميثازون سبريشن تيست، لو حصل سبريشن يبقى ده بيتوتر. اتاكد ازاي؟ اعمل ام ار اي او سي تي، هلاقي طبعا الادينوما، ولو عملت سي تي طبعا على اللانج هتبين لي الكانسر او الليجن اللي موجود عندي. جميل قوي. تعالوا بقى نرتب الدايجنوزس تاني كده. يعني اول حاجه هعملها هي ال 24 اور يورينري كورتيزول. لو لقيته عالي هشوف الاي سي تي اتش، لو لقيت الاي سي تي اتش سبريزد اعمل لي سي تي. طبعا من الهيستوري برضو بتاع البيشنت ممكن يعني لو هي فيميل تقول لك ان هي عندها اوتو اميون ديزيز، فكده انت بدات تشخص، فاعمل سي تي على الابدومين. لو لقيت عندي بايلاترال اتروفي يبقى دي اكزوجينوس ستيرويد، لو لقيت عندي يونيلاترال اتروفي يبقى ديت اندوجينوس ستيرويد. طبعا الجلاند الثانيه بتبقى انلارجد او فيها هايبربليشن. طيب لو لقيت الاس تي اتش عالي خلاص ديكساميثازون سبريشن تيست، حصل سبريشن يبقى ده بتوتر ادينوما، وما حصلش يبقى ده لان كانسر. وطبعا تحسم الموضوع بالام ار اي او السي تي هتحدد لك الليجن بالظبط. تمام؟ ده كده الجزء بتاع الدايجنوز. طب الدايجنوز ده مهم ليه؟ لان هو بكل بساطه كل حاله من الحالات اللي بتؤدي للكوشنج ليها لاين اوف تريتمنت مختلف عن الحالات الباقيه يعني. تمام؟ ده كان موضوع الكوشنج، اول موضوع لينا في سلسله USMLE in 10 minutes. كان معاكم ابراهيم صلاح. ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب وتشيروا الفيديو، وانتظرونا في الفيديوهات الجايه.